هنا كيف كتشوفوا كاينين عقود عمل اوفر دومبلوا اجور 27 ماي 2021 كاينه 85 ألف منصب شغل اليوم 27 ماي 2021 في جميع مناطق كندا، ولكن غادي نركز لكم على كيبيك. علاش؟ كندا كلها كنصحكم، ولكن كاين شي امور واقعه في كيبيك حاليا. كاينين نقص حاد خطير وكبير في الناس ديال الطبخ، النقل، الصحه، التعليم، وهاد مربين الاطفال ولي سودور وداكشي. ولكن الصحه والطبخ، السياحه، لوطيلغي وما شابههما ما جاورهما بهذا المعنى، كاين نقص كبير جدا وخاصه في كيبيك. ونزيدكم حاجه، كيبيك الناس اللي عارفه هادشي شويه في هذا القانون الهجره وفي هذا الRH يعني الموارد البشريه، رئيس الوزراء طلب رفع اعداد ديال المهاجرون من 47 ألف هاد السنه الى 64 ألف. هادشي كنقولوا دائما. غندخل لكم في الموضوع وراقبوا معايا. هذا كمثال اليوم هادشي، هاد الناس كويزينيير من 15 18 دولار على 44 حتى 55 ساعه في الاسبوع. هذا راه عقد عمل، هذا راه تحط في كيشي امبلوا، يعني راه عنده لو ام تي، عنده كلشي. ما حطوا المشغل الا وما لقاش بهذا المعنى. راه شرحت لكم شنو هو القانون وكيفاش لو ام تي. الناس اللي عندهم لونطري اكسبريس ممكن عندكم اسبقيه، الناس اللي داخل كندا وعندهم وضع ماشي هو هذاك ممكن، والناس خارج كندا، اكثر الناس خارج كندا هما اللي كيتلقاو هاد الامور هذه. كويزيني 15 18 غنشرحها لكم علاش وكيفاش وعلاش كيبغيو لي زيترونجي يعني المهاجرون اكثر في هاد الميادين هذه. غنشرحها لكم باش تفهموا معايا مزيان. كيشي امبلوا هو النيميرو ديالها، هذا ستا نيميرو ديالكم كوا راه داز من المراحل ديال ان هاد المشغل راه ما لقاش لوكالمون، يعني في المنطقه ديالو ما لقاش. اونتاريو هذه ما لقاش كويزيني طباخ، اذا كيلتجئ كيشي امبلوا باش يستقطب عامل مهاجر اجنبي. شرحتها لكم دائما. اش كيطلب؟ لونغلي فونكسيونيل. شوفوا معايا، اوكان سيرتيفيكات ديبلوموغراد، ما كيطلبش كشواهد. خاصو يكون عندك انت اجنبي، هنا ما كيطلبهاش. اكسبيريونس، هو كيقول لك اسيدي ما باغيش لك تجربه، ما باغيهاش. هاي انا باش نتفاهموا، هذا خديتو كمثال. هاو ل 27 ماي، هاو تجربه ماشي مهم. كومبيتونس بارتيكولير يعني شي حاجه، نيطوي لا كويزين لي زيسباس طرافاي، سي سا. هذه اش كيطلب منك. كتكون مساعد طباخ، ماشي طباخ مساعد. كافي بيسترو، يعني راك عارفه شنو كافي بيسترو، مطعم وفيه كلشي. اش خص يكون عندك؟ تكون دائما موجود، تكون عندك عقليه مفتوحه وتكون فيابل، يعني يعتمد عليك. فوا كومون بوستولي، كتعمل لها بحال هكا. دا خديتو كمثال، بارطاجي فوت سي في. هنا كتدخل، خاص الناس تكون دائما مسجله. غادي نرجع الموضوع، ولكن شوفوا معايا واحد القضيه الله يخليكم. اهلا وسهلا، مرحبا بكم. علاش بديت معكم بهذه البدايه؟ غادي نقول لكم جوج الحوايج. اولا الله يخليكم، الناس اللي كنشوف بعض المرات كنشوفوا في التعاليق ديالهم ان راه ما توصلش وسجل وما توصلش. اش غادي نقول لك؟ خاصك تغير من السي في ديالك وتغير من الامور ديالك، ولا تحاول اللغه ديالك ولا الدبلومات ديالك ما كيتوافقوش، ولا اللغه ودير اختبار اللغه، ولا تحسن من السي في ديالك. راه عندك شي مشكل في النموذج ديالك. هذه اولا. ثاني حاجه، راه الناس بالنسبه كاين شي ناس تعليقات كيقول لك بون هادشي ما عجبنيش ولا هادي. انا دائما اقولها، احنا القناه هذه راه قناه استشاريه اخباريه تشجيعيه، وكنعملوها باش كنعطيو الناس يقدروا يديروا هاد الامور لوحدهم من راسهم بهذا المعنى. ما تحتاجش تخلص اموال باش تعملها. كاين شي امور خصك محامي ولا خصك مكتب. كاين شي امور بحال الامور تقدم على عقد عمل ولا تشغيل، عملها لراسك بلا ما تخسر فلوس. هذا هو الهدف ديالنا، مجاني. على التدخل، لان كاين شي متضلعين كيبغيو يهبطوا بديك التعاليق ديالهم المعنويات ديال الناس اللي حنا كنحاولوا نرفعوها باش تعتمدوا على راسكم باش تحصلوا على عقد عمل. راه كندا بالنسبه لك انت جبل، راه ماشي جبل. راه ناس كتدخل، انت كتكتب ديك التعاليق ديالك انك راك غير متمكن.
راه شغلك هذاك بكل صراحه. الناس راه كتدخل هنا وحنا عارفين اش كيوقع، راه كنتوصلوا بالناس اللي كيتوصلوا، وكاينين سير دخل لي زوت فوروم واش حاجه غادي تشوف الناس كلهم كيدخلوا لكندا حاليا. نعم، ندخل معكم الموضوع. رئيس وزراء ديال كيباك كاين واحد المشكل خطير في كيباك، خطير وي، لان ملي كتكون كيهدد الامن الغذائي ولا الامن السلامه ديال المجتمع، راه كنعطيو هاد النعت ديال الخطير وي. ما بقاوش لاقين يد عامله في الطبخ، لوتيلغي، وسائقين الشاحنات والصحه. كاين واحد التنافس كبير هنا في كيباك في كندا، ولكن في كيباك غادي نركز على كيباك. ما بقاوش لاقين الناس يخدموني في المطبخ. دخلوا شوفوا معايا الموضوع. انا كنتكلم معكم راديو كندا، بحال كتقولوا نتوما الاذاعه الرسميه ديالكم في البلد ديالكم. لا بينغي دو مان دوفر، لو بروشان ديفي دو كيباك ابري لا بانديمي. الناس قاري فرنسيه غادي تفهموها، نترجمها الناس بالعربيه. نقص يد العامله غادي يكون تحدي لكيباك من وراء هاد الجائحه. ونزيدكم حاجه اخرى، حنا راه لو 28 غادي تحيد، غادي تفتح الاقتصاد ديال كيباك. شوفها اونفان لا فان دو ديفي 28 جور. لو 28 راه بدا كيحيد. المهم الاقتصاد كيتفتح بهذا المعنى، الحدود غادي تحل ديال كيباك، المطاعم كلشي غادي يبداو، غادي يبداو. حاجه اخرى، ها هي كيقول لك السيدي ما بقيناش لاقين لا بانديمي سومبل تيغي ا سا فان او كيباك. ها هي شي كنقول انا كنتكلم معكم 12 افريل كتبوها تيغي ا سا فان. المهم لا بانديمي، la relance économique tant attendue pourrait être ralentie par l'importante pénurie de main-d'œuvre qui met à mal de bon le fonctionnement de la vaste majorité des entreprises. هادي غادي نتكلم لكم على واحد حائما. حنا عارفين هادشي، واخا كنشوف انا بعض المرات شي الاكثر ديال القنوات واحد القضيه ردوا بالكم راه كيتكلموا من تركيا ولا من المغرب ولا من ايطاليا ولا من الجزائر ولا من كنظن تونس وي، وكاينين في ايطاليا واكثريتهم في تركيا. هادو اللي كيتكلموا في هاد المسائل ديال الهجره هما راه ما عايشينش في كندا وما عمرهم ما عرفوا شنو القانون ديال كندا، كيعطوا اخبار زائفه. ردوا بالكم سيرتو الناس ديال تركيا. شوفوا اش قلت لكم، هذا حنا عندنا حزب محافظ في كيباك بصراحه ما كيحبدش، لا يحبد، وما غنقولش لا يحب، غنستعمل الفعل لا يحبد المهاجرون، دخول المهاجر، ولكن مضطر. كان باغي 47,000 دابا ولا باغي 64,000. Il souhaite que la province augmente son seuil d'immigration en accueillant 64,000 immigrants par année. 64,000 مهاجر plutôt qu'environ 47,000 comme le prévoit le gouvernement de François Legault en 2021. فرانسوا لوغو هو رئيس وزراء ديال كيباك، هو حزب محافظ لا يحبذ المهاجرون. هذه راه الله عملها الناس اللي كتسمعوني. دائما كنت كنقول لكم حنا عارفين اش واقعنا. كاين شي متشائمون كيقول لك ولا كورونا ولا رخص المهاجرون هنا ما لاقينش الناس ما لاقاش اعمال هنا. كاينين امور ما غاديش ندخل فيها، راه كل واحد والوضع ديالو هنا. انا كنتكلم لكم اش باغيين، ونشرحها لكم مباشره ونعطيكم واحد ماشي سر، ونشرحها لكم وربما غادي تفاجئوا علاش. ولا باغي 64,000 شنو المعنى؟ هي كورونا الجائحه ورفع من الاعداد. نتوما ما تبانش لكم 64,000، راه 64,000 مهاجر فيه كلشي، يعني العائله ديالو كلها. كويزيني لي كويزيني ما بقاوش لاقينهم، ها هم كنتكلموا عليهم. Plusieurs restaurateurs et hôtelleries se tournent vers la France pour compléter leur brigade en cuisine. هاهي راه مشاو لفرنسا كيف عملوا ديال الملتقى ديال كيباك اون تيت فرانس، عقلتوا. ورغم ذلك ما قدروش يستوعبوا داك العدد اللي بغاو. اذا علاش كنقول لكم هذه المقدمه؟ قدموا حاليا راه ما عندهمش الاختيار. ماتنو حاليا اي مهنه غتقول لي كيفاش، وريتكم كاين كيباك، كاين انديد مهم، غديروا كونيكسيون هنا راني تكلمت عليه، غادي تدخلوا وتقدموا على العقود لي زوفر دومبلو محطوطين هنا في انديد. ها هي راكم عارفينو كونيكسيون، وديروا ديروا كونت ديالكم. ها هو تفتحوا
كونت، يعني الاسم ديالك، المسائل ديالك، رقم سري وداك الشيء. وغتلقاو عقود ديال الناس طباخه، سائقين الشاحنات، مربيات، قدموه مباشره. خص يكون عندك دائما، ما نكررهاش، النموذج اما بالفرنسيه او بالانجليزيه، وحطوا رقم التليفون بالكود ديال الدوله ديالكم، الكود، حيت كيسهل على الار اش يتصل بكم. ثقوا بيا وسمعوا اش كنقول. حاليا ماتنون هذا كيشتي امبلوا تكلمت عليه، خصكم تفتحوا هنا، تفتحوا حساب، ها هو، ديروا حساب ديالكم، انسكريفيفو، ومني تسجلوا راسكم غتختاروا هذا بازيك. راه كاينه حلقه خاصه به، باش ما نرجعش وما نطولش ونعاود. ها هو غديروا كونت دو باز. الناس اللي عندهم اونتري اكسبريس سيروا كونت بلوس. ها هو غادي ديروا، دخلوا المسائل ديالكم باش ديروا كونت، ومن بعد ملي ديروا كونت غتقدموا على عقود العمل اللي شفتوا باش نتفاهموا. غادي نرجع للموضوع ديالي. العقود العمل راه كاينه، يعني هذه فرصتكم، كنقولها لكم. حنا مسؤولين على الكلام هذا، ماشي كلام من اجل الكلام. الناس اللي فيهم دائما شروط، ماشي من ولا، اللي فيه شروط، نعم، ماشي شروط تعجيزيه، تواصل. راه كاين شي مستشارين في قنوات يوتيوب ولا فيسبوك داكشي، راه درت واحد المدونه تويت، راه ما عندهمش بكالوريا وما عندهمش اختبار اللغه، وكانوا كيولي مستشار قبل 2021. رجعوا التويت ديالي، راه الصفحه ديال القناه. قانون 2021 غيروه دابا، ولا خص يكون عندك كاين شي حاجه، خصك تولي كونسيي جوريديك ولا افوكا. كونسيي جوريديك خص تكون عندك ديبلوم ديتود سوبيريور في لا لوا، في الهجره، في الجامعه 3 سنين وما فوق، ولا تكون افوكا. هي هذه القانون اللي ولا في 2021 2022 باش تعرفوا. حيت كيقول لكم لا خصك اختبار اللغه تكون فيه 8، لا خصك تكون ويشي ميادين. هو براسو ما عندوش اختبار اللغه وما عندوش حتى البكالوريا. رجعوا للمدونه وشوفوها باش نعطيكم اش كيوقع هنا. علاش باغي هاد اليد العامله؟ نشرح لكم مباشره باش ما نطولش الفيديو، ما يطولش بزاف. الشباب قلتها لكم حلقه سابقه، والناس اللي كيشتغلوا في هاد الميادين، سيرتو الطبخ وداكشي في مونريال وغيرها، ما بقاوش بغا يشتغلوا هنا، حيت كيشتغلوا ب 14 15 دولار الساعه. تفاهموا؟ الكرا هنا غالي. عقليه ديال واحد كيبيكي ولا كندي، ما كنهضرش على المهاجرين، كيبغي يكري شي حاجه، شي ابارتمون في مونريال تكون صافا في المستوى، وكيبغي يعيش، كيبغي يدير سكي، كيبغي يعمل الامور، كيبغي يعيش. نكونوا واقعيين، ماشي بحال نفس العقليه ديال المهاجر. كيجي خصو يكون راسو، وكاين اللي كيبغي يساعد الاهل ديالو، الله يكون في العون. كاين ماشي نفس العقليه. انت ما تمشيش دير السكي ب 1000 دولار، هذا كمثال. ما غاديش تبدا دير اعمال وانشطه سياحيه بالالاف الدولارات وانت جاي تخدم على راسك وعلى الاهل ديالك. شوفوها باش نشرح لكم. ما بقاوش قادرين ان الثمن ديال 14 15 دولار ما بقاوش كيكفيهم. هنا الكرا في مونريال ولا ب 800 900 الف دولار، غرفه، حمام، بسي صالون، سي سا 3 دمي كنسميوها حنا هنا. 1000 دولار 800 900 لا لقيتيها. قبل كانت ب 600 700. من ورا الجائحه هاد السنه الضعف الكراء في مونريال، ولا انسيبورطابل كيف كنقولوا، ولا مستحيل شويه. اذا هاد الناس قالوا لهم حنا 14 15 دولار ما نقدرش نكري بها انا باش نعيش وباش كيبيكيين. ما بقاوش بغا يخدموا. وصحاب لي ريستورون ما يقدروش يطلعوا لهم ال 20 دولار كمساعد مثلا كويزيني كناخذها، ما يقدروش، لان انا طلع له الصالير ديالو ل 15 ل 20 دولار. خصو يزيد عليك انت في الاكل ديالك. انت كتشري ان غوبا يعني اكل ب 14 دولار، خصك تولي تشري ب 24 ولا 20. اذا الناس ما تقبلش. اذا اش كيعملوا؟ تكلمت في واحد الحلقه، شكون الحل؟ شكون يقبل 14 15؟ نتوما المهاجرون. الواقع هو هذا. مهاجر المغرب، تونس، الجزائر، اي، وكنصحكم قبلوا، ما خسرتي والو. اذا اليد العامله غتقبل وعندها الخبره وعندها وتقبل هذا الثمن هما المهاجرون. هذه امور سهله واضحه. علاش كنقول لكم قدموا حاليا كمثال؟ لان راه غادي يضربوا جبل. رجعوا لواحد الحلقه ديالي تكلمت في هذا الموضوع، الناس اللي متابعيني راه تكلمت فيه. ملي قال لهم لوغو رفع العدد، راه سا مارش با، ما يقدرش يرجع، ما يقدرش يرفع كيفاش نقولوا الصالير ديال هاد الفئه ديال هاد المجتمع. ما نطولش عليكم. الحل بين يدكم.
ها هي عقود عمل لا بغيتوها في اي ميدان. غنخلي لكم هاد جوج روابط، وكنتمنى تفيدكم القناه بشيء، راه فادت الناس اللي ما كيشوف ان ما فاتوش في شي حاجه. كنتمنى لا تشاهد القناه. اكمل سيرك، وشكرا لكم والى اللقاء.